هلو هلو، شخباره؟ شلونكم شباب؟ شخباركم؟ اليوم راح نلعب لعبة القوات النخبة الخاصة، واليوم راح نبلش متفيش. دخلنا على اللعبة واكو مودات حلوة، mode ثلج او mode برما صحراوي، واكو هواي مودات. احنا راح نلعب mode ورا mode. عندنا شخصيات، طبعا راح نختار الجندي العراقي القوي ابو تاشين. طبعا هي لعبة حربية حلوة. تعالوا وياي نفنش الأداء وشوفوا شنو نسوي. خير، تعالوا وياي، راح اروح ورا صحباني. قدامنا العدو، وطبعا بروح هدفهم غلط. وشوفوا هذا، وراح نطقك لاشين اللي يقول اتش والسبوي والفود. طبعا قتلنا هنا واكو واحد، طبعا قتل صاحبي وراح يدفعون الثمن كبير. طبعا ايش كثر ما كثرت اعدائهم ما قدرون يوقفوني ابدا، وتعشين داراتي لصير وياكم. طبعا شباب، اذا عجبتكم اللعبة احط اسمها بال bio، خذوها ولعبوا وجربوا، ولا تنسون like والاشتراك بالقناة. طبعا هاي النوع المرحلة الثانية او ال mode الثاني. طبعا هذا صاحبي كان يرمي علي وسوى دم له، وانا تقوى قتلته شو يعني. طبعا انا متين لان اول مرة اجربها وياكم. شوف هذا نايم بعد روحي طايدة طايدة بطول. ناس صار بال level motion. شو شلون. وهنا المرحلة الثالثة وشوفوها ويانا. طبعا ما عندي درع، درعي شوفوا فوق على اليسار، درع صفر وعنده فلوس 6200 دولار بدون مقبض. شوفوا هنا دمجوني كلش، مثل ما تشوفون تم صار 9، كلش دمجوني. ولا كان بيني من ورا ابد ماكو رحمة. طبعا هذول العدو، طبعا اونلاين هي اللعبة وكو فيديونا اونلاين. طبعا ذولا ها شباب، وهذا الفيديو مال اليوم، وان شاء الله عجبكم. لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وإذا تحبون كتبوا الالعاب التالية.